Monsieur دراجي dis quelque chose. مشي. فرحان كي شنو انا ندير خاطري حبيبي وجيت على جال محمد عليك live. Direct direct عزيز ça me fait plaisir. كيف انا ما كانش على بالي برجال الجزائر، والبارح 16 les femmes ديالنا، les femmes ديالنا، حتى قريت localisation باب الواد، انا حسبت les pirates، بالله. الحومه. قول لهم بلي ما عيط لي ما والو. عيط له راقد كي الكلب. تاع 9 تاع الصباح، 9 تاع الصباح. 9 تاع الصباح الناس ينوضوا يخدموا، يرقد على 9 تاع الصباح. Bon هاي، السلام عليكم. بدلوا والله يعني كيف اني حاير كيفاش هاد الكلاب مربيين ليك، ما يدخلش للدار والو، ما يدخلش jamais jamais de la vie. با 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 مربي خير. و deuxième اسمح لي، ها ليك تربيه خو تاع الاخر roi lion ليك خو. هذا مليح، شنو تبرد تخدم باكوات، هذا اللي مليك ما يزغدوش ما يدخلوش كاع، صح دايرهم كيراتين ولا هما هكا رجال ليه خو. بصح هادو ما ياكلوش مقارون، ها ما كاش خو، des paninis، des chewing-gums، des يا الله يبارك. والله le frérot عطاني واحد le compliment، tu m'as dit quoi؟ J'ai dit, j'ai passé une très bonne soirée. Tu es quelqu'un de très très drôle. Est-ce que ضحكنا؟ On a rigolé. Et très très bien rigolé. Vraiment, merci mon والله frère. Ça me fait vraiment plaisir de te voir. Super soirée. Merci حبيبي، c'est rien, c'est rien, ça fait 2000 dinars.